السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد في مطبخ الحدقات. اليوم ان شاء الله غنهضر لكم على هاد ال bouillotte électrique. غنقول لكم الثمن بشحال خديتها، الثمن اللي جد مناسب ما غاديش تصدقوا. غنقول لكم لاش ممكن تستعملوها وغنقول لكم حتى القياس ديالها. كيف ما كتشوفوا البنات هذه راه électrique، يعني ماشي بحال داك النوع ديال السيليكون اللي كتعمروها بالماء طيب. هذاك النوع كيقدر الله يستر يتخوى عليكم الماء طيب، يعني فيه شوية le risque. هذه راه عندها ال chargeur ديالها كيف ما كتشوفوا بحال الشكل ديال التليفون، كتشارجيوها بالضوء. بالنسبة للقياس ديالها كيف ما غتشوفوا ماشي كبيرة بزاف، يعني راه صغيرة، ممكن تهزوها معكم فين ما مشيتو، ممكن تهزوها معكم في ال sac. القياس ديالها هو هذا، فيها 23 سنتيم على 18 سنتيم، يعني راه صغيرة ماشي كبيرة بزاف. عندها بزاف الاستعمالات البنات، وبيني وبينكم الثمن ديالها جد مناسب. خديتها ب 50 درهم. ها هي bouillotte électrique، فيها هاد اللون ال marron، فيها لا وقيله شي ثلاثة ديال الالوان. بالنسبة la charge ديالها كتشارجي من هاد البلاصة هادي، عندها الخيط ديالها بحال شكل chargeur ديال التليفون، كنبرونشيو في هاد البلاصة. هانتوما شفتوا بهاد الطريقة هادي كنخشيو هاد الخيط هذا في هاد الجهة وكنبرونشيو في الضوء. كتشعل عندنا واحد البوله حمراء، ها هي الوقت اللي كتطفى البوله حمراء صافي راه خدات la charge ديالها. الا كنتو غتحطوها فوق شي بلاكار ديال العود ولا شي حاجة بحال هكا، شي حاجة اللي ما تنقصش ليها من البرودة ديالها ماشي مشكل. الا كنتو غتحطوها كديروها مباشرة، الا كنتو غتحطوها فوق الارض ولا فوق رخامه بحال هكا باش تاخذ la charge، ضروري انكم ديروا واحد الفوطه ولا واحد الزيف بحال هكا على 4، عاد كتحطوها فوق منه باش كتسخن دغيا، والحرارة ديالها كتبقى شاده، يعني ما كتوزعش هذيك الحرارة على الارض. نتمنى تفهموا شنو قصدت. صافي الوقت اللي كتشارجا كتحيدوها من ال chargeur ديالها وكتخدموا بها. لاش ممكن تستعملوها البنات؟ ممكن تستعملوها للناس اللي عندهم مشكل ديال البرودة في الاطراف ديالهم، في اليدين ولا الظهر ولا الرجلين، راها كتسخن. ممكن تسخنوا بها الفراش ديال les bébés الصغار، غير كتحطوه في الناموسيه ديال les bébés حتى كتسخن البلاصة ديالهم صافي، وكتحيدوها، ما كتخليوهاش حداهم في الفراش ديالهم، غير كتسخنوا بها وكتحيدوها. شنو بغيت نقول لكم البنات عاوتاني، كيف ما قلت لكم فيها هذا اللون وفيها لون اخر، ثلاثة ديال الالوان. واللي مهم انها رخيصة، 50 درهم، زعما راه ثمن جد مناسب، وحتى الحجم ديالها راه معقول، ممكن تهزوها معاكم فاش ما بغيتو. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، j'aime وتبارطاجيو، وما تنساوش تخليو لي commentaire زوين. الا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات خليوها لي في les commentaires، ومبروك عواشركم وشكرا لكم.